السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شركة رائد للهندسة الصناعية تقدم لكم طبات سيليكون مستخدمة للعبوات الإزاز. النهاردة هنقدم احنا عندنا جميع المقاسات الطبات. ادي الطبة الإزاز، وادي ظهرها معمول من الكرتون وألمونيوم مع سيليكون، ولازم الغطاء بتاعنا يبقى بلاستيك زي ما انتم شايفين. هنعمل لكم بتخلي العبوة معمولة محكومة الغلق. النهاردة هنوريكم العبوة وهي مقفولة. ادي الغطا وادي الطبة السيليكون، بنحطها كده في الغطا ماشي، ونقفل عليها على البطرمان الازاز. وادي نمسك الدراع بتاع الاندكشن سي، وادي نضغط كده لحد ما يصفر لوحده. ادي الغطا وادي العبوة الازاز، نرفع الغطا ماشي. ادي شكل الطبة اهي اهي، بتحافظ على المنتجات وما تخليش فيه اي تسريب. وطبات السيليكون مقدمة من شركة رائد للهندسة الصناعية. يقدمها لكم محمد عبد العظيم تحت إشراف الباشمهندس أحمد حسن، فرع مدينة نصر.